السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد وفي طبق جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم لازان بالكريب، واحد الطبق اللي كيجي زوين وتقدروا تحضروه في الغداء او في العشاء. ندوزو ان شاء الله مباشره باش نتعرفوا على مكونات هذا الطبق. غادي نوجد الكريب. بالنسبه للكريب غادي نحتاج بيضه، 2 معالق كبار ديال الزيت، كاس ديال الحليب كبير اي ما يعادل 270 ملل، شويه ديال الكوزه، عندي البزار، ملحه والدقيق الفورس. غادي نحتاج الفورس 7 المعالق تقريبا. غادي نبدا نحضر ان شاء الله. غندير بيضه، غادي نزيد عليها الملحه، 2 معالق كبار ديال الزيت، وغادي نخلطهم. من بعد غادي نضيف الحليب شويه بشويه ونخلط. من بعد ما خلطت الحليب مع البيض والملحه غادي نضيف والزيت، غادي نضيف البزار، وغادي نضيف شويه د الكوزه. اللي توفرت ليه الكوزه يديرها، اللي ما توفرت ليه ماشي مشكل. صافي وغادي نخلط. دابا غنبدا نضيف الدقيق ديالي معلقه بمعلقه وانا كنخلط. صافي انا خلطته كيجي بهذا القوام هذا بحال هكا. فهاد الاثناء انا راه سخنت المقله ديالي. من بعد ما سخنات لي المقله غادي نبدا مباشره ندير مغرفه، غادي ندير لها كيف ما شفتوا، كندورها على المقله كامله صافي ونحطها طيب. من بعد ما الكريب ديالنا بدا كينشف كنقلبها. غنجيب موس باش نقلبها، نهزها شويه من غير باش تهز ليا ما تحرقنيش في المقله. كنقلبها صافي وكنستمر فحال هكا، وها الكريب ديالنا واجد. دابا غنحضر الكفته. بالنسبه للكفته غنحتاج بصله متوسطه مشلضه بهذا الشكل، زلافه تقريبا ديال صوص طوماط، 300 غرام ديال الكفته، الزيت البلديه، معلقه كبيره ديال القزبر معدنوس. بالنسبه للتوابل معلقه كبيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال الملحه، نص معلقه البزار، نص معلقه ديال الخرقوم وثومه. ندوزو ان شاء الله باش نحضروا. نار تكون متوسطه. غادي ندير الزيت البلديه تقريبا، غادي ندير 2 المعالق كبار. غادي نضيف عليهم البصله باش نشحرها، تشحر في داك الزيت. وغادي نجيب حكاكه باش نحك الثومه، غادي نحك الثومه حتى هي باش تشحر ليا مع داك البصله والزيت. من بعد ما تشحرت لي البصله غنضيف عليها الكفته، نديرها حتى هي تشحر مع البصله. وغادي نضيف التوابل. صافي وغادي نحرك الكل تدخل ديك العطريه مع البصله والثومه والكفته. دابا غادي نضيف معلقه كبيره ديال القزبر المعدنوس، من بعد ما تشحرت ليا الكفته مع البصله وديك العطريه غادي نضيف دابا لاصوص. غنضيف لاصوص طوماط صافي وغادي نحرك. الا احتاجيت الماء نقدر نضيف شويه ديال الماء الا نشفات ليا.
بالنسبه للكفته ها هي طابت. دابا غادي نحضروا لاصوص بيشاميل. دابا غادي ندوز نحضر لاصوص بيشاميل. غادي ندير 3 المعالق كبار ديال الزبده، غادي نديرهم يذوبوا. ملي يذوب لينا الزبده غادي نضيف عليهم 2 معالق كبار ديال الطحين. غنجيب معلقه باش نضيف 2 معالق كبار ديال الطحين، وكنحركهم حتى يتدمج ليا الطحين مع الزبده. صافي غادي نبدا نضيف الحليب. بالنسبه للحليب احتاجيت 2 كيسان ونص ديال العنبه، اي ما يعادل 400 ملل. صافي وانا كنضيف الحليب وانا كنحرك، وغادي نستمر في التحراك حتى تبدا تعقد لينا لاصوص ديالنا. عاد غادي نضيف الملح والبزار والكوزه. لاصوص راه بدات كتعقد. غادي نضيف قبيصه ديال البزار وقبيصه ديال الملح وقبيصه ديال الكوزه وغادي نحرك. صافي لاصوص بيشاميل راهي واجده. ودابا غادي ندوز باش نجمع كاع المكونات اللي وجدت. عندي فرماج محكوك، اي نوع من الفرماج محكوك، الطبق اللي غندخل الفران، لاصوص بيشاميل، كريب والكفته. غادي ناخذ كريب غادي نحطها في الطبق اللي غندخل الفرن كيف ما شفتوا بهذا الشكل. غنضيف ليها الكفته، واحد الكميه ديال الكفته تقريبا 3 ولا 4 على حساب. غادي نوزعها على الكريب بهذه الكيفيه، بهذا الشكل كيف ما شفتوا. صافي وغادي نضيف عليها لاصوص بيشاميل. غندير واحد الكميه ديال لاصوص بيشاميل غنوزعها على ديك الكفته اللي درت بحال هكا، وغادي نوزعها على ديك الكفته، نطيطاليها مزيان، وغندير الفرماج. وغادي نزيد ندير كريب واحده اخرى. صافي وكنستمر بحال هكا حتى كنكمل. صافي وغادي ندخلها الفران مسخن من الفوق ومن التحت على درجه حراره 180 لمده ديال 20 دقيقه. هاد الطبق ديالنا راه وجد. انا قطعتها باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. كنتمنى تعجبكم ان شاء الله وتجربوها وبالصحه والراحه.